اهلا وسهلا بكل متابعيني الكرام، يا رب تكونوا بالف خير. النهارده ان شاء الله هنعمل البسبوسه المكرمله. هنعملها بتكات مختلفه عن اللي انتوا واخدين عليها. هنعملها بتفاصيل بحيث ان هي تبقى لونها معاكم فعلا مكرمل، لون حلو مش غامقه وفي نفس الوقت مش ممرره. هنعملها دايبه جدا ناعمه وفي نفس الوقت متماسكه، سكرها مظبوط جدا جدا جدا. تعالوا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي مع بعض. اول حاجه انا هشتغل بنص كيلو من سميد البسبوسه الخام اللي معلهوش اي اضافات خالص، سايب من عند العطار عادي. لو هتستخدمي الاكياس اللي هي الخام برضو اللي هي بتتباع بالكيلو، المهم يكون سميد معلهوش اي اضافات ولا سكر ولا جوز هند ولا مواد رافعه ولا اي حاجه خالص. نص كيلو دي سميد ناعم زي ما حضراتكم شايفين او متوسط الحبه يعني. هحط عليهم معلقتين كبار من جوز الهند. انا من مدرسة من البسبوسة ما بتاخدش بيكنج باودر ولا اي مادة رافعة، دي بسبوسة مش كيكة. فانا حطيت بس المواد الجافة بتاعتي نص كيلو من السميد عليه معلقتين كبار من جوز الهند. تزودي جوز هند عن كده معلقة كمان مفيش مشكلة، بس هو معلقتين حلوين جدا على النص كيلو. نركز بقى بالخطوات اللي جاية دي. دول كوباية الا ربع من السكر، نص كوبايه اللي هي في الكوبايه الحمراء والربع كوبايه اللي هي في الكوبايه الخضراء. تمام. هعمل ايه؟ هجيب الربع كوبايه بس واحطها في حله وهروح اكرملها على النار. انا هكرمل ربع كوبايه سكر بس، مش هكرمل كميه السكر كلها عشان انا عايزه لون كراميل فاتح مش غامق. فهعمل ايه؟ حطيت السكر على نار هاديه يعني متوسطه وسبته ما قلبتوش ولا جيت جنبه خالص. اول ما يحمر من الجناب كده او اول ما يدوب من جناب الحله هبتدي ان انا اقلبه، وهي ما بتاخدش دقيقتين على النار، فتكوني واقفه جنبها عشان السكر اكتر حاجه بتتحرق بسرعه جدا. واحده واحده وبسهوله اهو بكل بساطه هكرمل السكر بتاعي بالشكل ده بكل سهوله اهو. في ثانيه اتكرمل والسكر داب تماما اهو. هعمل ايه؟ هضيف عليه دلوقتي كوبايه الا ربع من الحليب، المفروض الساخن. انا ما استخدمتوش ساخن، انا استخدمته ساقع، بس انت استخدميه ساخن عشان يدوب معاكي بسرعه. اول ما حطيت الحليب السكر طبعا بيقفش وهنا اللبن قطع معايا، وده وارد بيحصل معانا كلنا طالما بنستخدم حليب كامل الدسم في نسبه دسم عاليه بيقطع كده. امتى ما يقطعش؟ لو استخدمنا لبن بستر يعني غالبا ما بيقطعش. اللبن البستر يعني قليل قوي لو قطع منك كده. فبعمل انا ايه؟ ما بعملش اي حاجه خالص، بفضل ان انا اقلب لحد اما الكراميل ده يدوب. اول ما يدوب معايا ويبقى خلاص تمام بعمل ايه؟ بضرب الخليط ده في خلاط او كبه وبرجعه تاني على النار يتغلي من غير اي مشكله خالص، وبصفيه كمان. كل التكتلات دي بتروح تماما ومبتبانش زي ما حضراتكم شايفين كده. هديله غلوه. انا كده هنا ايه في المرحله دي كنت ضربته في الكبه ورجعته تاني على النار وبقى بالشكل ده وصفيته بقى بالشكل ده، مفيهوش اي تكتلات خالص، مفيهوش اي حاجه خالص. يعني ما تتخضوش لو حصل معاكم حاجه زي كده. وهو سخن ضروري بقى، وهو سخن بيغلي هنزل بنص كوبايه السكر التانية اللي انا كنت حاجزاها، وهنزل عليهم بمعلقتين كبار من عسل الجلوكوز. وهنا بقى هقلب لحد ما السكر يدوب تماما. ولو السكر ما دابش في المرحله دي هضربه تاني في الخلاط. المهم ان السكر لازم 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 يدوب معاكي تماما تماما تماما، عشان لو ما دابش السكر هيحجر معاكي في البسبوسه وهتبقى فيها حتت ناشفه وهتكوني مش عارفه ده سببه ايه. انا في المرحله دي برضو عشان اتاكد ان هو داب، تحسوا ان هنا اللون فتح شويه، عملت ايه؟ رحت ضربته في الخلاط او في الكبه، ولما اتضرب لونه فتح كده. شايفين كده؟ انا خلاص وصلت للمرحله التمام. خدوا بقى بالكم لون الكراميل، لون الكراميل لونه فاتح وطعمه حلو جدا، مفيهوش اي مراره خالص، وده هيخلي البسبوسه معتدله مش فاتحه ولا غامقه. نزلت عليهم بنص كوبايه سمنه زائد معلقه كبيره، يعني 125 جرام بالظبط من السمنه البلدي. وبعد كده هقلب بقى السمنه مع الخليط، وبعد كده هنزل بيه مع البسبوسه. خدوا بالكم بقى من اللون الكراميل. لون الكراميل لونه فاتح كده هادي، هيخلي لي البسبوسه لونها حلو مش غامقه قوي، ولونها معتدل، وهتخليها لي ما فيهاش اي مراره خالص. هقلب بقى تقليب. كلكم عارفين ان البسبوسه ما بتتعجنش،
هقلب بس كده المواد السائله بالمواد الجافه، وقوام البسبوسه بتاعي بيكون مرمل كده يا جماعه. ده القوام الصح. ما تفرحوش بالبسبوسه السائله اللي هي بتدلق كده. البسبوسه اللي بتدلق دي بتبقى ناشفه يا جماعه وما بتشربش الشربات. البسبوسه الصح بيكون قوامها تقيل مرمل كده وتتفرد بالعافيه. هو ده قوام البسبوسه. بصوا يا جماعه الترميله مرمل. هتقولوا دي يا شيماء معقول؟ يا جماعه، كل لما الحاجه بتزيد السوائل بتاعتها كل ما بتنشف، بالذات البسبوسه. بفردها كده. طبعا الصينيه انا دهنها سمنه. الصينيه دي مقاس كام؟ مقاس 28. ينفع نعملوها في مقاس 26 28 30 ماكسيموم، اللي هو مقدار النص كيلو. وبفردها بقى بايدي. بجيب اي حاجه كده سكرابر او سباتولا وبنضف الجناب، وبحاول ان انا اساوي الصينيه بقدر الامكان. خدي وقتك وخدي راحتك، ما تقلقيش، عشان شغلك يبقى مظبوط واكنه كده شغل محلات كبار. بصوا بتساويها بقى بكل سهوله. ممكن كمان تبلي ايدك ميه وتساوي، برضو هتبقى سهله معاكي جدا في التسويه. حابه تدخليها كده الفرن اوكي، حابه تزينيها زي ما انا ما هعمل كده اوكي. التزيين ده طبعا بيرجع ليكي، مفيش مشكله خالص لو انتي ما زينتيش. على فكره البسبوسه الساده بتكون تحفه. تقدري تحطي بقى اي نوع مكسرات سوداني، اي نوع مكسرات انتي حباه تقدري تشكلي بيه. طيب يا شيماء احنا مش عايزين البسبوسه مرمله، احنا عايزينها بسبوسه قصدي متكرمله، يعني عايزين بسبوسه عاديه. انسي مرحله كرمله السكر واعملي نفس المقادير. حطي السكر بتاعك على السمنه على العسل الكلوكوز، وقلبي على النار، نار متوسطه لحد ما السكر يدوب تماما، وكملي شغلك تمام كده. ومتكرمليش السكر بس. سهله جدا جدا وبسيط، نفس المقادير بالظبط يا جماعه. زينت كده البسبوسه بالشكل ده. هبتدي ان انا ادخلها فرن ساخن بقى يا جماعه. الفرن هنا انا بسخنه قبليها مثلا بربع ساعه على الرف الاوسط، حراره متوسطه 180. بتقعد حوالي من 30 ل 35 دقيقه، ممكن 40 دقيقه كمان. خليها تاخد لون حلو وهي في الفرن. اول ما حطيتها ابتديت ان انا اعمل الشربات. كوبايه وربع سكر على كوبايه ونص ميه، خدوا بالكم. كوبايه وربع سكر على كوبايه ونص ميه، عليهم معلقه كبيره او معلقتين عسل جلوكوز، هي كفايه معلقه. وهقلب الكلام ده وهرفع الكلام ده على النار هاديه من البدايه. اصغر عين في البوتاجاز حطي عليها الحله دي وسيبيها مع نفسها. الشربات بيقعد حوالي يعني على النار الهاديه دي ممكن يقعد معاكي 20 دقيقه تمام. من اول ما تحطيه على اصغر عين على النار هاديه لحد ما البسبوسه تستوي، والاتنين يكونوا سخنين، البسبوسه سخنه والشربات سخن. خدوا بالكم بقى، انا بسقي البسبوسه بتشرب الشربات في ساعتها. بصوا الغليان اللي في الجناب ده بتشربه في ساعتها. هتاخد كل كميه البسبوسه، هتحس ان هي ايه ده استكفت. ولا حطي كميه الشربات كلها عشان تبقى طريه معاكي. بتاخد اللون الحلو ده يا جماعه من غير ما اشغل الشوايه، من غير ما اشغل الشوايه عليها خالص، بس النار تكون وسط والرف الاوسط، وتاخد راحتها في الفرن. سقيت كل الكميه شربتها في ساعتها. شايفين لونها عامل ازاي؟ لونها تحفه تحفه تحفه. بسيبها تبرد. مفروض ان انا اسيبها لتاني يوم واقطعها، بس انا طبعا سبتها نص ساعه بس وقطعتها عشان اقدر يعني اخلص الفيديو وانزله لكم. بصوا جمالها يا جماعه، حلوه جدا جدا جدا. بصوا بقى السكينه بتجري فيها ازاي. اظن واضحه قد ايه هي طريه، يعني طالما السكينه بتجري كده يبقى واضحه ان هي طريه. طبعا المكسرات معصلجه معايا مش عارفه اقطع منها. بصوا حلو قوي قوي ومظبوط. اللي بيخاف من عمل البسبوسه لا، امشي معايا بخطوه خطوه وبالراحه، ونفس اللي انا عملته صدقيني هتاكلي بسبوسه يعني خطيره خطيره خطيره. طبعا هي عشان سخنه فبتبتدي ان هي تفرفد. لما بتبات بقى يا جماعه بتبقى متماسكه مش طبيعيه، وبجد بتبقى دايبه دوب. بصوا يا جماعه الجمال بجد تحفه. ايوه شايفين بقى اللون بقى عامل ازاي من جوه؟ اللون خطير. بصوا مجرد ما بحط المعلقه كده حاجه كده دايبه وفي نفس الوقت متماسكه. اللون من جوه زي بره، مفيش اللون الابيض اللي بيبقى جوه ده، لا هي اللون كده بتاعها خطير. بص كمان جناب البسبوسه، شايفين شايفين قد ايه تحفه ومرمله. تحفه يا جماعه بجد. اتمنى ان انتوا تجربوها. هستنى تطبيقاتكم وتعليقاتكم.
وده فيديو النهارده والمقادير مكتوبه امام حضراتكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. هتوحشوني كتير كتير كتير. اي سؤال اي استفسار اكتبولي في الكومنتات وانا بامر الله تعالى هرد على حضراتكم. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.